اليهال في المسجد اسبرنتات تشوف، يعني لا اله الا الله، اوادم تفالت تصير، حتى الامام يخترع من اللي قاعد يركض ورا، دق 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 وراك هاللون، انت ركعتك الحق عليها صالها. اسمع تلاوة الامام واركع وياه يا اخي، مو بلازم ماخذ لي من اخر المسجد زهبه رايح، والله لو رادار مرور صادق يا اخوي، حرام عليك. سمبوسة. انت تشدي في رمضان، هذه بروحها موضوع ثاني، يعني انت تروح صلاة الفجر، جاي بتصلي، شدالك واحد جايك ماكل لك باميه وجاي تشد في وجهك في الوي، يعني لا والاخس والادمر بعد، لين راح تصلي العصر اللي يمك قاعد يشد سمبوسة، يا اخوي انت ايش فيك؟ صوم حالي حالك، حس فينا. ولا الناس الثاني بعد اللي يجيك حزه صلاة التراويح يقول لك لا والله اخوي ما اقدر اصلي، بطني، معلوم اخوي من الجهال اللي قاعد تسويه على الفطور. سمبوسة. 1 2 3 go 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 go، اعطيه يلا اكل بسرعة، اكل اكل، ها ها اكل بصل بصل، اكل البصل، لا حتى الطماطم لا تاكل، باقي دقيقة ونص، يلا محمد بيقيمون الصلاة، محمد 30 ثانية، 10 ثانية، 10 ثواني، لا ما خلصتي، وقف وقف، اقام الصلاة اقام الصلاة، شو الفايدة ها؟ شو الفايدة؟ لكن تدري انا بقول حق الامام يطول وقت الاقامة. غلطان الامام غلطان، يخلي يطول الاقامة، يخليها ساعة ونص ساعتين، اساس يمدي الواحد يخلص. بس اذن العشاء، اذن العشاء نجمع المغرب والعشاء، ايش فيك؟ اي اهم شيء الباطن. سمبوسة. الله يهداهم بعد بعض الشياب، طول السنة شحالاته ماخذ له زاوية وكرسي ويصلي ما له حس، بس من يدش رمضان تقوم دودته ما تدري ايش يصيده، صكوا ليسي، الا رفعوا السماعة، الا لعبوا بالبنكه، الله يطول لي في عمرك ويخليك لنا ان شاء الله، بس يا اخي ما يصير كذي يا اخوي، بعد ايش رايك نحط لك فراش و sleep bag ونجيب لك يهال بالاثنين اللي ورا يمزلون ريولاتك وتاخذ راحتك، يعني المسجد مسجدك الله يسلمك، احنا بنروح مسجد ثاني ما عندنا مشكلة. بعد يبا حتى للدعاء قاعد لنا قاعدة، يعني انت ايش عليك من الدعاء؟ انت بروحك طول السنة لا تدعي، وقاعد لنا متحندي، الا ريلي تعورني، الا ركبي، الا ظهر، يعني ابوك مسيه انت مسيه اللي متعور، ايش فيك؟ ولا يكون عبوك بياخذون كاس العالم، خليك محلك زين. وبعدين ليش انت كل شوي قاعد تطلب الا ادعي لي على ذي، ادعي لي على ذي، تبي الامام يجيب لك منيو مثلا وياخذ رايك في الموضوع، يعني ايش السالفة؟ ترى دعاء اجر، وبعدين انت ما راح دوبك دوب الامام مسجد، اذا زاد لك ايتين زور قم زفيته وصرخت عليه، واذا ترى مو بعاجبك هالمسجد روح مسجد ثاني، في مساجد على 20 ركعة وقل الله واحد والفاتحة، فعبالك عذر. بعد يبا انا ما خبر بك انت مستعد على شيء علشان تقوم تزف الامام ومغربله، شو وراك انت؟ شو وراك؟ ها؟ ولا بعد لا يكون خربوك انت تطالع مسلسلات. اي بعد والله ما تلوم الصراحة، تصدق خش المسلسلات هالسنة. اي مسلسل طالع. هذا البرنامج برعاية معرض الفخامة للسيارات، ليسول كافيه. تعال اقول لك تعال، ترى والله اعرف ابوك، بشتكي عليك، صدقني بشتكي عليك. اوف، سووا mention حق يهال يسوون لنا ازعاج حزة الصلاة وما يخلونا نركز. وسووا mention حق اللي باقي نعالتي وخلاني امشي بنعال الحمام. سمبوسة. طبعا سامحونا على اللويه والمشاكل اللي عرضناها لكم، بس تعرفون هذه المسايد بيوت الله ولازم احنا نستغلها في الطاعة والعبادة. لا تنسون تسوون like و subscribe وتابعونا على account الشاست و account الفاروق، وانتظرونا في الجاي. يعطيكم العافية.